اهلا وسهلا يا ابو محمد. اهلا وسهلا بك، حياك الله. حياك الله يا دكتور. حياك الله اخوك عبد الله الخثعمي، كيف اقدر اخدمك؟ الله يسعدك. والله يا دكتور عندي صداع مم. له فترة بادي معايا، حقيقة تعبت وأنا ألف كثير من العيادات وأخذ علاجات وسويت تحاليل، ما في أي يعني ما لا اكتشفوا شيء واضح، كلهم يقولوا إني أنا ما عندي شيء والعلاجات مش جايبة من نتيجة. متى هذا؟ من 6 أشهر. 6 اشهر. أيوة. واضح في من ملفك. طيب ايش تفتكر انه سبب الصداع اللي عندك يا ابو محمد؟ يعني الواحد يسمع بعض الحاجات، يعني ما أدري، ممكن تكون يعني مشكلة يعني في الدماغ أو حاجة ممكن يعني. طيب ايش اللي يخوفك من الصداع اللي عندك؟ يعني الواحد في يعني ممكن يكون مثلا ورم أو ورام أو سرطانات. لا طيب سمح ايش الله. اليوم في جيتك لنا، الله يحييك يا ابو محمد، ايش متوقع مني اني اقدر اخدمك لصداعك؟ أبغى تحاليل مثلا أو فحوصات توصل للسبب، لأني أنا أتوقع إنه في مشكلة. أبشر. وأبغى علاج يريحني. ابشر بالخير، ابشر بالخير. بسألك يا ابو محمد بخصوص نومك، اذا حطيت راسك على المخدة بتنام على طول ولا في صعوبة على ما تنام؟ لا لما نحط يعني أنام على طول، يعني 10 دقائق ربع ساعة بالكثير وأنا نايم يعني. نايم. طيب نومك مستمر ولا يتقطع؟ لا يتقطع دائما باستمرار الفترة هذه؟ اي يتقطع؟ اي. ما عندك لا سكر ولا عندك أي؟ لا ما عندي. حرقان في سويت البول أو شيء؟ تحاليل قبل شهر ما كان في حاجة يعني. طيب أو في أصوات تزعجك في البيت تخليك تصحى من نومك؟ لا ما في. طيب تحس نفسك إنك تصحى بدري؟ لا ما في. على الوقت يعني. طيب إيش بتشتغل يا أبو محمد؟ اشتغل موظف في وزارة الزراعة. طيب كيف كان عملك في الوزارة في شغلك الآن أول والآن، كيف تقارنه؟ حقيقة يعني الأداء نزل، يعني أول كنت بخلص المعاملات لا يعني أحس إنه الأداء شوية أضعف. يعني أثر صار ما كان زي أول الشغل؟ لا مش زي أول. طيب كيف علاقاتك مع زملائك في البيت؟ في البيت يعني البيت فيه شوية مشاكل يعني. مع الأهل؟ أي. في العمل؟ في العمل لا ما في مشاكل. كويس مع زملائك كويس. طيب. طيب في أي شيء بيزعجك من أفكار أو أصوات أو شيء بتضايقك يا أبو محمد؟ لا ما. طيب تحس من جوا أنه أبو محمد مبسوط مرتاح ولا يحس بحزن ومع عدم ارتياح؟ والله أحس إني ماني مرتاح. من متى؟ من 6 شهور. من 6 شهور. الأشياء اللي كانت تبسطك هل هي لا زالت ولا تغيرت عليك؟ كنت أنا أحب أخرج مع الناس. ما زلت يعني إذا خرجت مع الناس انبسط. وإن كان قلل يعني، بس ما زلت يعني انبسط يعني. وفي البيت الجلسة معه في البيت تحس إنك زي أول ولا؟ في البيت يعني مشكلة إنه صارت شوية مشاكل يعني. أنجي إن شاء الله يا أبو. بخصوص القلق، هل تحس بقلق توتر؟ في قلق يعني. في قلق يعني من يعني وضعي في الأسرة، المشاكل هذه اللي جالسة تصير، وبرضه في العمل. العمل برضه الأداء مش زي أول يعني. برا وكذا برضه تحس إنك متوتر؟ في شوية. في شيء تخاف منه أو يقلقك؟ يعني خايف زي ما قلت لك بالنسبة للتشخيص على العمل، يعني يكون عندي مشكلة مثلا بسبب الصداع هذا. هذه الحاجة. طيب أنت قلت لي يا أبو محمد إنه كنت كويس إلى 6 شهور وبعدين بدت معاك العدم الانبساط وعدم الراحة، وفي نفس الوقت بدأ معاك الصداع يعني. فإيش اللي حدث في حياتك لاحظت أنها تغيرت خلال الفترة هذه؟ خلافات مع الزوجة يعني. صارت في خلافات مع الزوجة، وصاروا يعني كانوا برضو مع أهلها صار في شوية خلافات يعني. أيوة. تدخلات
طيب تقدر يعني تلخص لي بالضبط ايش هو سبب الخلاف او ايش المشكله او ايش اللي يصير في البيت عشان تصير عندك هذا المضايقه؟ والله كانوا يبغوا يعني شو اسمه اللي هي عاملة منزلية، اها. والظروف المالية ما تسمح يعني، فكان في على هذه النقطة شوية خلافات يعني. طيب جميل. أنا أبغى أسألك يا أبو محمد، من الإنسان اللي عزيز على قلبك؟ يعني تحس إنه يعني عزيز وأنت عزيز عليه؟ في مجموعة من الأصدقاء أبغاك يعني. تسمي لي واحد كذا يكون هو له معزة خاصة عندك. يعني في صديق لي اسمه الأخ صالح. صالح. طيب أكيد صالح بيشتكي لك إذا صار له عنده حاجة وأنت كذلك. لو صالح جاك وقال والله يا أبو محمد أنا كويس والحمد لله، إلين صار عندي فترة صرت خلاف بيني وبين زوجتي على وجود خدامة وما خدامة، وظروفي ما تسمح اني البي، وهي مصره على الشيء ذا، حتى انه اهلها بدأوا يتدخلون في حياتي. نعم. وهذا الشيء اقلقني، ايش تقول له؟ والله ممكن يعني اقول لصالح إيه؟ انه يعني ممكن انك يعني تجلس مع زوجتك يا صالح وتقول لها يعني تشرح لها بالضبط على يعني الدخل كيف، ايوه، والمصاريف، طيب، والاستحقاقات اللي علينا، وعملية المبالغ اللي ممكن نجيبها يعني ندفعها عشان عملية الاستقدام يعني. جميل جميل. والرواتب. ممتاز. وبرضه وين نحطها ما حتى في غرفة يعني. يا سلام عليك، يا سلام. واكيد ان زوجة صالح بتتفهم معاه او على الاقل يخطو خطوة. السلام. والله يعني نحن نقول ممكن انها شو اسمه بالنسبة لزوجته ممكن تتفهم وممكن ما تتفهم. ممتاز ممتاز ممتاز. طيب هل الكلام هذا اللي انت قلته يا ابو محمد الان تقوله لنفسك كأنه أبو صالح هو اللي يعني في الوضع، بحيث انك لما تدخل لزوجتك تقول يا صالح سوي كذا كذا وانت تطبقها، واشوفك على الموعد القريب الجاي، ايش رايك؟ تقدر تسويها ونشوف ايش اللي كيف يصير معك. ممكن الواحد يحاول يعني. يحاول. جميل يفكر فيها ويحاول يسوي. جميل. خليني اشرح لك بس سريعا ايش اللي صار عشان لما الاسبوع الجاي نتكلم يعني وتكون انت فاهم ايش الوضع، ايش اللي صار، وننتقل الى خطوه ثانيه بحيث انك تكون الالام اللي عندك من الصداع لانه انت ما كنت مرتاح كويس، صارت المشاكل هذه فانت ما تاقلمت معاها، سببت لك نوع من الحزن. اوكي، الحزن هذا او الاكتئاب من اعراضه برضو تلخبط في النوم، ادائك يقل، والصداع اللي عندك الجسم ما هو مرتاح. فنحن نبدا اول حاجه بالمعالجه اللي انت الان حطيت صالح هو في مكانك، وتبدا انك انت اللي تعالج صالح. ونشوف مع زياره والله تحسن صالح تحسنت وصار افضل الحمد لله، ما بنحتاج لاي ادويه. والله من زيارتين شفنا انه الوضع برضو ما اعطى نتائج، معناته انه الاكتئاب هذا كان غير يعني مؤثر، والان مع المشكله اللي جت صار طالع لنا. خلاص يا ابو محمد. حقيقه انا بس اعقب يعني تفضل. كلامك يا دكتور صحيح، خاصه انه انا بعد المشاكل جاني ذا الصداع، قبلها ما كنت اعاني من. يا سلام عليك يا ابو محمد. وهذا هو، بدل ما ندخل في علاجات وادويات بنشوفك الاسبوع الجاي. انا عيادتي يوم الخميس، هل يناسبك ولا نشوف يوم ثاني؟ ممكن الاربعاء. خلاص انا انتظرك الاربعاء ان شاء الله نشوف. بس شوف حسيت انك يعني في صعوبه مع زوجتك، تتذكر انه صالح اللي قدامك، الكلام اللي تقوله صالح قوله لابو محمد. اتفقنا؟ باذن الله. الله يسعدك ان شاء الله، اشوفك ان شاء الله على خير. حياك الله، اهلا وسهلا.